السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. وحشتونا جدا جدا جدا، احلى واجمل مشاهدين في الدنيا. قبل اي حاجة طبعا احب اشكر كل الناس اللي دخلوا جداد عندنا في القناة وشرفونا باشتراكاتهم الجميلة، ويا رب دايما كده نكون قد الثقة اللي انتوا بتدوها لنا، ودايما كده يا رب انتوا تاج في قروسنا، وان شاء الله كده مش هنكبر غير بيكم. القناة دي اتعملت ليكم، مش هتكبر غير بيكم باذن الله. بحب افكركم ان احنا كل يوم بنستناكم في التعليقات بتاعتكم الجميله. تكتبوا لنا اسامي اكلات ووصفات جديده نقدر نطبقها سوا مع بعض بطريقه اقتصاديه مع حضراتكم باذن الله. ما تنسوناش دايما برضو في الدعم بالاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس واللايك، عشان يجيلكم كل جديد من الفيديوهات بتاعتنا باذن الله. تعالوا بقى النهارده نعمل معانا كده حلويات حلوه بسيطه، مش هتكلفنا كتير وفي نفس الوقت مش هتاخد مننا مجهود كتير باذن الله. هنعملها بكوبايه دقيق واحده بس. هنعمل النهارده احلى جاتوه ممكن تاكلوه في حياتكم. يلا بينا نصلي على رسولنا الكريم ونقول بسم الله ونشوف مقاديرنا النهارده عامله ايه. معايا النهارده الجاتو بتاعي او الجاتو شاتو بتاعي اللي احنا يعني هنطلق عليه الجاتو الاقتصادي. معايا كوبايه من السكر، معايا كوبايه من الزيت على السمنه، كوبايه لبن، كوبايه دقيق، 3 معالق كبار من الكاكاو، بيضه واحده، ومعايا كيس كيك شيف، ومعايا كمان رشه فانيليا. وللتزيين انا جايب هنا عندي فارماسيل و تشوكليت شيبس. ده المتاح للتزيين، ده بقى الموجود عندنا. يعني انا كان عندي الحاجات دي فقلت ايه هزين بيها. وانا هنا سميته ليه جاتوه الكوبايه الواحده، لان هو بيتعمل بكوبايه من كل حاجه بنفس المقدار. يعني بنفس الكوبايه اللي هاخد بيها السكر هي اللي هاخد بيها السمنه، اللي هعاير بيها السمنه، اللي هعاير بيها اللبن، اللي هعاير بيها الدقيق. عشان كده هو سهل وبسيط ومش هيحتاج مننا مجهود باذن الله. هنعمل بقى الجاتوه بتاعنا النهارده ازاي، او الحلو بتاعنا النهارده ازاي. هجيب عندي الخلاط، هنزل فيه بكوبايه السكر، ومعاها كوبايه السمنه على الزيت. وهنا ممكن يبقى زيت بس احنا بنفضل يعني السمنه على الزيت هيديله طعم احسن. وهنزل بكوبايه اللبن، وهنزل عندي كمان بالكاكاو. خلينا بس مركزين احنا حطينا ايه في الخلاط. وهنزل عندي كمان برشه الفانيليا. وهنا مش هكتر فانيليا يا جماعه، انا هاخد يعني حاجه بسيطه جدا كده على سن المعلقه، عشان ما تمررش معايا الدنيا. انا مش محتاج اكتر من كده اصلا. تمام. دي كده المكونات دي انا هضربها الاول في الخلاط، وبعد ما اضربها في الخلاط هاخد من الخليط ده كوبايه واحده بس للوش، لتزيين الوش بتاعنا بتاع الجاتو بتاعي. وبعد كده هضرب معاه مع الباقي في الخلاط البضايه. هضرب ده الاول في الخلاط، هفصل بس مع حضراتكم عشان الدوشه، وبعد كده هرجع اوريكم هنعمل ايه. خليكم معايا. ورجعت لكم تاني يا جماعه. انا كده ضربت عندي الخليط بتاعي كله في الخلاط كده، وخدت منه كوبايه من الخليط بتاعنا. بصوا الخليط بتاعنا قوامه عامل ازاي. هو ده اللي احنا عايزينه، ده اللي احنا هنزين بيه وش الجاتو بتاعنا. خدت منه الكوبايه دي كده بنفس المعيار اللي احنا عايرنا بيه. تمام. وهرجع بعد كده بقى الخليط اللي باقي عندي هنا في الخلاط هنزل عليه بالبيضه، وهضرب الكلام ده كله تاني. هضربه ضرب كويس جدا تاني، وبعد كده هرجع بقى نشوف مع حضراتكم هنعمل ايه. خليكم معايا. ورجعت لكم تاني يا جماعه كده. انا بعد بقى ما ضربت الخليط بتاعي مع البيضه، احنا قلنا حطينا كل المكونات بتاعتنا اللي كانت معايا في الخلاط. كوبايه الزيت على السمنه، مع كوبايه السكر، مع كوبايه اللبن، مع 3 معالق كبار من الكاكاو الخام. ويفضل هنا كاكاو خام ويكون غامق مش فاتح، ده هيفيدنا اكتر في الوصفه بتاعتنا. مع رشه الفانيليا. وضربتهم الاول في الخلاط ضرب كويس جدا، وبعد كده خدت من الخليط ده كله كوبايه حطيتها على جنب، وبعد كده رجعت حطيت البضايه مع الباقي اللي عندي في الخلاط، وضربتهم ضرب تاني كويس قيمه مثلا دقيقه او دقيقه ونص. وبعد كده بقى الخليط عندي جاهز ان انا اصب بقى ايه على الدقيق بتاعي. هاجي هنا عندي في بوله زي دي، هنزل عندي بكوبايه من الدقيق كولا كويس، عليها رشه بسيطه جدا من الملح، ذره بسيطه كده من الملح. وبعد كده هنزل عليهم بكيس كيك شيف او بيكنج باودر. بس انا هنا برضو بفضل الكيك شيف عن البيكنج باودر. وهقلب كده عندي، وهي كوبايه الدقيق دي هتعمل لنا يعني كذا قطعه من الجاتو بتاعنا. وهنزل بقى عندي بالخليط بتاعي كده واحده واحده. بصوا قوام الخليط يا جماعه، هو ده القوام اللي احنا عايزينه. طبعا هنا القوام خف عن اللي احنا حاطينه عندنا في الكوبايه، عن كوبايه التزيين، يبقى اخف شويه. ليه؟ لان احنا زودنا بيض، فهنا الوضع بيختلف. قلنا هنا معانا كوبايه من الدقيق، عليها رشه صغيره جدا من الملح،
اللي هي السنه يعني ذره ملح. هنزل بباقي الخليط كده. وهي كمان يعني احنا بننزل ليه بشويه بشويه، عشان برضو قلنا احنا هنا بنبقى على حسب نوعيه الدقيق اللي احنا بنشتغل بيها. بس هو هيظبط على الكوبايه ان شاء الله. يعني احنا مش عايزين الخليط بتاعنا يبقى جامد قوي او ماسك قوي، عايزينه يبقى سائل شويه. ليه؟ عشان يبقى هش شويه من جوه، زي الجاتو بالظبط اللي احنا بنجيبه من بره. وكمان احنا هنا مش هنحط الخليط عندنا في صينيه صغيره، احنا مش عايزينه يبقى عالي قوي. عايزين الخليط بتاعنا يبقى سمكه مش زي سمك الكيكه. مش عايز احس ان انا باكل كيكه. هقلب عندي كده الكلام ده كله. في ناس ممكن تحط زيت بس طبعا هو الزيت طبعا هيديني لمعه للوش بتاعي، ده اساسي. بس يعني لازم نحط معاه نص كوبايه من السمنه، هتظبط لي الطعم بتاعي قوي يعني. واحنا قلنا كمان ان السمنه في الكيكات احنا ظالمينها معانا، السمنه في الكيكه بتدي طعم حلو جدا سواء هي او الزبده. هنا انا الخليط عندي خد الكوبايه المقدار بتاعي بالظبط، الدقيق خد المقدار بتاعي بالظبط. هنزل بس كده كل الكلام ده عشان يعني ايه حرام يضيع في الخلاط. يعني دي حلويات سهله وسريعه وبسيطه، مش هتكلفنا كتير. عشان كده احنا قلنا عليه جاتوه الكوبايه الواحده او الجاتوه الاقتصادي. هقلب بقى الكلام ده كله عندي كده. ممكن كمان نضيف يعني بعد ما نخلص، بعد ما ناخد الكوبايه بتاعتنا دي، ممكن كمان اضافي يعني للي حابب، ممكن نجيب شوكولاته خام ونسيحها على بخار ميه ونحطها نقلبها معاه، هتديني طعم احلى كمان. بس احنا بنقول ان هو اقتصادي شويه، فايه مش مزودين قوي في المقادير. عايزين نعمل حاجه حلوه من مقادير بسيطه وفي نفس الوقت تكون حاجه عندنا سهله يعني. شايفين بقى الخليط بتاعنا عامل ازاي؟ هو ده القوام اللي احنا عايزينه. اتمنى تكونوا شايفينه يعني في الكاميرا اهو كده. هو ده كده القوام اللي احنا عايزينه، مش عايزينه اتخن من كده ومش عايزينه اخف من كده. هشيل بقى الحاجه دي عندي هنا كده، وهجيب عندي صينيه. قلنا عايزين الصينيه بتاعتنا ما تكونش صغيره، تكون واسعه، عشان احنا عايزين السمك بتاعه يبقى مش عالي مش زي الكيكه. هدهنها بزيت، لو عايزين ترشوا فيها تعفير الدقيق مفيش مشكله. وبعد كده هنزل بالخليط بتاعي كده كله في الصينيه بتاعتي. الناس هنا بقى تقولي طب ما هي الصينيه دي واسعه. انا عايز اقول لكم ان انتوا لو حطيتوا في اوسع من كده برضه هيطلع لي نتيجه حلوه. يعني لو حطيتوه في، ودي بترجع بقى اذواق. في ناس ما بتحبش يا جماعه طعم ما بتحبش الكيكه ذات نفسها تكون عاليه، فبنضطر ان احنا نحط المقدار بتاعنا في حاجه اوسع علشان الكيكه بتاعتي تطلع مفروده، ما تبقاش مكتومه من جوه. بس احنا لو ماشيين الخطوات صح والمقادير مظبوطه، الكيكه عمرها ما هتطلع مكتومه حتى لو كانت عاليه. خدت كده كل الخليط بتاعي، ما سبتش حاجه عندي في البوله بالطريقه دي. وهنزل بقى يعني هفرغ الهواء بتاعي كده اللي في الصينيه، افرد كده معايا. ممكن كمان نخبطها كذا خبطه على الرخامه اللي احنا بنشتغل فيها او على الارض. تمام. وبعد كده هكون مسخن عندي فرن زي ما احنا قلنا، درجه حراره 180، رف اوسط. الكيكه دي مش هتاخد معايا بالظبط في الفرن اكتر من ربع ساعه، ربع ساعه بالكتير قوي، 18 دقيقه هتكون مستويه. هختبرها ازاي؟ لان دي شوكولاته مش زي الكيكه التانيه. انا هعرف ان الوش عندي احمر، فهضطر ان انا او هدي النار او اعرف ان هي استوت. هجيب اي خله زي ما احنا قلنا من بتاعه الشيش طاووق او الكلام ده كله، وهنغرزها في نص الكيكايه مش في الاحرف. الكيكه بتاعتي مش تخينه، فالاحرف عندي هتستوي، ممكن النص هو اللي يبقى طري. فانا لما اجي اختبر من النص مش من الاحرف. وبعد كده اهوت اروح مطلعها عندي لحد ما تبرد شويه، هسيبها لحد ما تهدى عشان اعرف افضيها في صينيه تانية عشان نحط الوش بتاعنا. انا دلوقتي هدخلها الفرن افصل محركم لحد ما تطلع ونشوفها بعد ما تطلع عامله ازاي. خليكم معايا. ورجعنا لكم تاني يا جماعه بعد ما الكيكه بتاعتنا طلعت من الفرن. سيبناها تهدى شويه. بصوا هنا احنا عندنا بقى حل يعني طريقتين للتقديم. او ممكن ان احنا نفضي نقلب الصينيه بتاعتنا في صينيه تانية
ونحط الصوص بتاعنا عليها من فوق الوش، او نقطعها الاول قطع زي كده واحط عليها الصوص بعد كده. الاسهل ليكم او الاحسن ليكم ممكن تعملوه. انا النهارده قطعتها بالطريقه زي ما انتم شايفين كده بشكل جاتوه. انا بس عايز اوريكم شكل الكيكه بتبقى عامله ازاي من جوه. بصوا طريه ازاي بالظبط، اكنكم بتاكلوا الجاتوه الشاتوه او الجاتوه عامه اللي احنا بنجيبه من بره. بتبقى طريه كده جدا من بره، من جوه وهشه جدا وطعمها فوق الفظيع. طيب انا هنا النهارده بقى قطعت معايا كده زي ما حضراتكم شايفين. هنشوف بقى نزوق معانا ازاي. انا هجيب عندي الكيكه بتاعتي بالطريقه دي. هنزل، احنا قلنا الخليط بتاعنا بصوا ده السمك بتاعه يا جماعه، ماشي. هاخد كده معلقه صغيره وهنزل على الكيكه بتاعتي كده بالطريقه دي من بره. وهنا بقى الصوص بتاعي نزل من على الجناب من على الجوانب. الكلام ده مش هيفرق، بالعكس هيديني شكل حلو بالطريقه دي. على كل قطعه بقى واحد معلقه من الصوص بتاعنا ده، الشوكولاته الرهيب ده. قلنا ممكن نزود كمان شوكولاته معاه، هيديني طعم احلى كمان. بس احنا قلنا عشان هو اقتصادي فمش مكترين فيه المكونات يعني. بالطريقه دي كده هنزل هنا كده وعلى القطعه الثالثه معايا. وقلنا ممكن لو هو هنقدمه في نفس الصينيه او في صينيه واحده يعني في طبق واحد في قالب واحد، هعمل ايه؟ هروح صابب الكلام ده كله عليه بس بعد ما اقطع. يعني يستحسن بعد ما نقطع القطع بتاعتنا. ليه بقى؟ علشان بعد ما انزل عليها بالصوص بتاعي عشان ما يبهدليش ايديا بقى ونقعد نلحوس ونلزق والكلام ده. وبعد كده هاجي عندي بقى هاجي عندي كده بالفرماسي بتاعي. هنزل بقى بشويه كده هنا على الاحرف كده، شويه هنا وشويه هنا بالطريقه دي. طبعا التزويق ده بقى على حسب راحه حضراتكم يعني. يبقى عندنا بالطريقه دي كده طريقه سهله بسيطه حلوه، مش هتاخد مننا وقت ولا مجهود زي ما قلنا بالطريقه دي، واقتصاديه جدا جدا جدا. بكوبايه دقيق عملنا منهم ادي 3 قطع اهو، وعندي هنا ادي قطعه كمان، ولسه عندي كمان باقي الصينيه بتاعتي انا يعني مقطعه بس لسه ما طلعتهاش. فلو زودنا في المقادير هيطلع عندنا الكميه اكبر. اتمنى كده يا رب الحلو بتاع النهارده يكون عجبكم. هستنى بقى ان شاء الله رايكم في الكومنتات بتاعتكم الجميله، تقولوا لنا جربتوه ولا لا وعجبكم ولا لا. وما تنسوناش بقى ان شاء الله باذن الله في اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس عشان يجيلكم كل جديد من فيديوهاتنا باذن الله. اشوفكم في فيديو جديد في حفظ الله ومع السلامه.